البنات اللي باقي ما تزوجوش، شوفوا الذكاء كي داير. واحد البنت خدامه تعرفت على واحد الدري beau gosse والفورما وتجريده، ولكن مسكين ما خدامش. قالت لي شوف، انا خدامه وقابله عليك حيت ما خدامش، تزوج بيا، ما بغيت لا دهاز لا صداق لا كادوات لا والو، اجي سكن معايا، مرحبا بك والف مرحبا. الا ما هزك هاد الكتف يهزك هاد الكتف، انا نخدم ونعطيك. الدور ديالك انت هو جزيرة الكنز، تنقيها ليا من القمل، المهم تهلا فيا غير في داك الجانب. يعني هي ما عندهاش المشكل في انه زعما هو ما خدامش. قالت لي انا عادي، انايا ما عنديش المشكل، انا عندي عقلية قاوريه. السيد عجبو الحال، واخا دارهم قالوا ليه اويلي باقي ما انت ما خدامش وكذا، قال لهم شوفوا، وكبر منه في l'âge، قال لهم شوفوا انا هذيك هي اللي بغيت، مسكينه عجباتني وبغات تهلا فيا، بغات دير المشكله. قالت لي ما تخدم ما والو، انا نخدم عليك. هي خدامه واحد الخدمة بلا ما نقول الاسم ديال الخدمة باش نخلي الامور، حيت بعض المرات كينوضوا ليا في les commentaires كيبقاو يقول لا ما هذيك الخدمة كي جات كذا، خدمة فيها تماره كحلة وتيخدموا فيها اكثر من 8 السوايع، فيها تماره. هي قالت لي انا responsable تما، وفعلا هي كانت responsable تما، ولكن الخدمة فيها التماره. اشنو دارت؟ تزوجات به. قالت لي شوف، بعدا قبل ما تزوج به قالت لي شوف، غنديروا العقد، جيب باليزتك ولا sac à dos ديالك فيه حوايجك وجي لعندي، ولا تا دوك الحوايج بلا ما تجيبهم انا نشريهم ليك. فعلا جا لعندها، داروا الصداق، ما كاين لا فرح ولا والو. قالت لي زيد، ما بغيت انا والو، مسامحاك. جات جلسات، دارت واحد النهار، مشاو لبسات وداكشي، دارت نهير ديالها غير ديال التصاور، وجلسوا هاك بالك زدا كادا كادا هذا فادا دادا. المهم تهلاو في بعضياتهم مزيان. خرجت حامله. ملي خرجت حامله، هي الدار اللي ساكنة فيها، ساكنة في واحد l'appartement، هذيك l'appartement كارياها، هذيك l'appartement كارياها، وهو كانت كتقول لي هذيك الدار داري وانت ماشي شغلك، بحال هكا نيشان، انت ماشي شغلك، هذيك الدار داري ماشي شغلك نتايا فيها، زعما نكون كارياها تكون داري، الا كنت كارياها انا كنخلص الكرا، الا كانت داري راه داري. المهم يوم ما بغى حتى هو ما كيدير، عرفتي داك اللي كيدير عين ميكا، تيدير عين ميكا، واش واكل شارب منظر الامور، صافي راه ساكت. ايوا السيدة ملي تهلا فيها مزيان خرجت لي حامله. فاش خرجت لي حامله جلسات، فاش جلسات هي ما غادي تاخذ congé ديال maternité تا تولد. اشنو دارت؟ قالت ليها شوف، غادي تدخل تخدم، وهذيك الخدمة ساهل انه اي واحد يدخل يخدمها، خاص غير يكون بنادم صحيح، اي واحد يدخل يخدمها، وخاصو يكون عنده غير ال niveau ديال quatrième، زعما ما كيحتاجوش يكون عندك شي niveau كبير في القرايه. وهو يقول لها وراه انا كذا. قالت لي شنو دابا، شنو بغيتي تخدم؟ انا دابا دبرت لك على خدمه، تمشي تخدم في poste ديالي نيت انا عادي. قال لها كنت زعما responsable. قالت لي انت ماشي شغلك، انا صافي راني نهضرش معاهم. و effectivement مشات وخدماتو وخدم، هي جلست في الدار وارتاحت، عطات راسها الراحه، وهو خدماتو. وهو شوف الخدمة راه ماشي عيب، خدماتو السيد تحك وكل شيء، وهي جلست في الدار معززه مكرمه، ولا هو من داك ال salaire اللي كانت كتشدوه هي ولا كيشدوه هو، كيخلصوا منه الكرا. قال لها هي جي الدار، قالت ليه وداري داري، على انا دابا غيقدر يخرجني من الدار من داري؟ ما يمكنش، يقدر نخلص لي كراه راه داري، واش انايا كندخل كنسد عليه، واش كيحل لي داك الباب شي واحد؟ قال ليها لا. قالت لي اذا داري. قالت لي راه داري. المهم ولا كيخلص الكرا، كيتقدى المصروف ديالو، داكشي اللي بغى ياكلو كيديها لعند الطبيب، كيجيبها من عند الطبيب، ولدات، الامور ديالهم بخير وتمام التمام صافي. حتى ولدت الولد ديالها، ولدت الوليد ديالها، ردع خرق، راري سهر، دير. فعل، دي عند ال pédiatre، جيب من عند ال pédiatre. السيد راه شد الروتين ديالو في الخدمه، عجبو الحال وخدم. صدقات مطوره، سمحات. دابا تخيلوا معايا الحكمة من هذه القصة هذه: سمحات في الصداق، الدهاز، الحقه هادي مت هذا، وخضات ليها راجل مئنتك على مزيناتو، الزين، طوله والتجريده والفورمه، وجابتو. هي مشات اختارت ال profil ديال الراجل اللي غادي يخدم، غيخدم، يعني ماشي شي واحد اللي فنيان، غير هو ما لاقيش خدمه، ما عرفش كيفاش ما صراحة ما فهمتش علاش هو ما خدمش. المهم داكشي ارزاق، خدم وتقاد في الخدمه، وفعلا بقى غادي كيترقى وداكشي. وهي هي براسها هي حيتاش بصح نيت ما كانتش كانت كضرب تماره. وهو خدم مزيان في الخدمة ديالو، خدم مزيان وترقى وداكشي، وبقى كيخدم غير 8 السوايع ديالو ومفرقين في الصباح، 4 الصباح و4 في العشيه، كيسلت مرة مره، وبقاو كيتزادوا البريمات وداكشي، مابقاش كيضرب تماره، ومشات الامور ديالهم بخير وعلى خير. وشوفوا لي السيدة الذكاء ديالها كي داير، الذكاء الاصطناعي وما يديرش ديك بحال هكا. ودابا كاين دابا شي بنات كتبقى كتشرط لحقه بغيت 10 المليون في الصداق، ومؤخر صداق باش راه مشيتي طلقتيني تحط لي 20 مليون. كيقول لها 10 المليون، السلام عليكم وسيري شوفي شكون اللي بيعطيها لي. كاين اللي كتبقى تشرط لحقه انا بغيت تكشيطه تخيطها ليا بالخيطه الفاختيه، ما نعرف اشنو الجلابه اللي بغات، ما نعرف اشنو، اللحقه انا يشري ليا دار شوكه، اللحقه انا يكتب ليا شي حاجة في سميتي. لا هذا كتلقى راسها ما مزوجاش، حتى الاخر كتقول لك الحقه انا ما مزوجاش. عرفتي؟